رجحت مصادر إعلامية غربية اقتراب حصول الجزائر على طائرة الشبح الروسية السو 57، وذلك بعد مفاوضات طويلة، حيث تعتبر الجزائر واحدة من أبرز الدول التي تستورد الأسلحة والمعدات الحربية الروسية. وفي هذا الصدد كشف موقع الشروق أونلاين نقلا عن وسائل إعلامية غربية أن الجزائر على رأس قائمة من 5 زبائن محتملين لاقتناء طائرة الشبح الروسية السو 57، وأفادت المصادر ذاتها أن الجزائر قدمت طلبا لاقتناء طائرة الشبح مطلع العام سنة 2020، وأنها أثبتت قوتها وقدراتها العالية خلال الحرب الروسية الأوكرانية الحالية. يذكر أن الطائرة السو 57 تتميز بتقنية التخفي مع الاستخدام الواسع للمواد المركبة، وهي قادرة على تطوير سرعة الطيران التي تفوق سرعة الصوت، ومجهزة بأحدث المعدات الإلكترونية اللاسلكية على متن الطائرة المقاتلة، بما في ذلك جهاز كمبيوتر قوي ونظام الرادار الذي ينتشر عبر كامل جسمها، وبعض الابتكارات الأخرى على غرار الأسلحة التي تتسلح بها. يذكر أن وسائل إعلام روسية أكدت في وقت سابق أن روسيا تضع الجزائر في خانة أولى الدول التي سوف تستفيد من هذه الطائرة الروسية، كما أن نفس التقارير رجحت أن تكون الجزائر شريكا في هذا المشروع، حيث أن الجزائر تكون قد مولت مشروع مقاتلة السو 57 قبل سنوات طويلة.